التركيز كله على فكرة الإسلام، ده بينتج عنه روائح تؤدي إلى الإسلاموفوبيا. فيه أكثر من 1,800,000,000 مسلم على مستوى العالم. مظبوط يا فندم. كم منهم الذي يرتكب مثل هذه الجرائم؟ نحن لا نبرر جرائمهم، وإنما ندين جرائمهم ونقول بأن هذا لا يتنافى تماما مع الإسلام، لكن لا ينبغي أن يبنى على هذه الجرائم الفردية من مجموع المسلمين، لا ينبغي أن يبنى عليها حكم يضر الإسلام في حد ذاته ويضر بالمسلمين. إنما ينبغي حصر الظاهرة. نعم، ودراسة الظاهرة. كويس. ولماذا؟ ولذلك نحن درسنا هذه المسألة في سنة 2016. كويس. وجدنا أن أعداد الأوروبيين في داعش يتزايد إلى أن وصل إلى ما يقرب من 50% من المسلمين الذين يعيشون في أوروبا من الجيل الثالث والجيل الثاني. وضعنا علامة الاستفهام. لماذا يذهب هذا الشاب؟ حتى أنا كنت مثلا في زيارة إلى فرنسا، والتقيت في هذا الوقت مع وزير الداخلية الفرنسي المسؤول عن الشؤون الدينية، قال بأن فتاة وفتى يعني فرنسيين ذهبوا إلى داعش، كانوا على ديانة غير الإسلام في الأسبوع الماضي، وصاروا على ديانة الإسلام في هذا الأسبوع. في الأسبوع الذي بعده ذهبوا إلى داعش. فلك أن تضع كل علامات الاستفهام. ما الذي دفع هؤلاء في مدة أسبوع تغيير ديانة ثم السفر إلى داعش؟ ثم السفر إلى داعش، يعني رايحين للمجهول كمان. تماما. فلماذا؟ فلا شك أن هناك خلل ما لدى هذه البلدان في تناولهم لقضايا المسلمين ولدى المسلمين أنفسهم. ولذلك علينا أن نطرح العديد من التساؤلات والعديد من الحلول في هذا الأمر. احنا وضعنا هذا السؤال وأجبنا عنه من خلال عمل إجرائي بأن قمنا مؤتمر، لأننا بحثنا في أساس المشكلة. وجدنا أن المراكز الإسلامية في الخارج تحتاج إلى أن نعيد النظر مرة ثانية في القائمين عليها من ناحية التدريب ومن ناحية التأهيل ومن ناحية التكوين العلمي. هذا اسمه قائد ديني هناك، فلا بد أن يكون القائد الديني في أي مركز من المراكز على قدر المسؤولية وأن يعطي صورة صحيحة للإسلام. للأسف الشديد يا حمدي بيه، لما تيجي تدرس منظومة المراكز الإسلامية على مستوى العالم بتجد بأنها في الغالب، حتى لا نعمم، في الغالب تتنازع أجندات مختلفة، أجندات إخوانية وغير إخوانية، وتمول بأموال كثيرة جدا، سلفية وشيعية وكل الألوان. لماذا تمول بهذا التمويل السخي الكبير؟ ما الدافع وراء أن تمول أنت؟ لأنها تحمل خطاب آخر، لأنها تحمل خطاب معين قد يؤدي، وهو أدى بالفعل، إلى تأزيم الموقف وتقزيم الموقف ووضع الإسلام في صورة سلبية يخاف منها بالفعل. وأنت ضربت العديد من الأمثلة لأفعال فردية في الحقيقة. سيد الرئيس